خلص لازم من الاول والله. okay يا جماعة. يا جماعة الخير صار لها ساعة مثبتة الكاميرا هون بتعمل بشعراتها، قلت لها صوري سناب، ما انت فاتحة السناب عمليته مراية حمام. طيب شو يعني يا الله؟ هلا بالغالي، يعطيك العافية. انا طبعا ورد أنس بس مين ما ورد بيمرق نرجس بيعرفه. كل بتعرف كل بردي. الدنيا. لا بالاردن يعني 90% من اللي عايشين بالاردن بعرفهم. بالله؟ انا طب أنتوا وردي بتعرفوا بس بعض يعني وردي بشكل عام؟ نرجس كل بردي بس صعب برجس. اسمع انت بتعطيني مقطع اغنية وانا بكمله. يلا okay ready؟ بس مش اغاني قديمة قديمة. ready؟ okay. ready؟ okay. شو بالك شاعر؟ انا الباقي لا قلت كثير لا أسمع. والله العظيم يا ليش هيك انت؟ قلت لك مش قديمة. هاي مو قديمة. اعطيني شيء جديد. okay. طب ليه بيداري كده ولا؟ قلنا للشامي. الشامي؟ رحتي لي على حمص. يعني انت كل اللي بتعرفهم اربعة. خدني ويا ليل ويا العين. يا ليل ويا العين من صبري. بعدك امر مهوينا. بعد حلوة شو الاختراع العظيم اللي عملته؟ okay. ما طب تعال تعال تعال. مش قادر اطلع. شوق المطر للارض. ولك اغاني يعني اغاني جديدة، يا ليل العين وصبرا طب يلا قل لي انا بكمل. okay. اخ ليلى يلا كملي. شجرة شجرة كوني كوني بلوي، حجر حجر وجهي بلوي. لازم سريع بدون ما تفكري. لا انا ما بعرف من وين جبت شو اخ ليلى. next. يا ليل يا ويا العين من بعدك عمر مهوينا. بنزل لك نجوم بنزل لك، يلا كملي. ما كتبت لي الشامي. يعني مشكل. حامل لك بنزل لك النجوم بنزل لك سما، حامل لك نجوم ماسك كفك انا وبعد.